سمحوا اللي بقى لا يسمعوا، اللي بقى يشجان عنده، اللي بقى يشجان عنده. به اللي اصلا كاع ما ندور خلاك حق، انا ندور خلاك المولى عز وجل. شفنا الناس اللي تنتكبون، شفناها يوقفوا لها البيضان ويعدلوا لها الشيء صالح، وشفنا واحد يعود يطايح بين بن عمه ما يجبرهم، يقول لك جيت للبيضان يفلوني، الين جيتوا رديت اليه مشكلتي سواها لي نفس الوقت. ما ريت فابن عمي، هذا خطوني، هذا ينقال هو يا غير تقوله لا تحتب وقولوا له. هذا الامور اللي يذكر، ومن الامور اللي حد ما اللي يكوى يشيد به، مين اللي شي صالح يعطوا ينقال ويعطوا يذكر. وخويا نعود في شي صالح يعطي نقولوا، وين يعود الصا يخطأ والله يزل. والله بعض افراد هذا المكون يخطأ والله يزل، يعود ينعتروا بعد النقطة والله زل، أما اللي ينعتروا من دون سحوة بين الحق أنا ما نستحى منه. البيضان مادة بالطابقة ومتعدلة وزينة، يا غير فيها وحدين ما زال عندهم العقل البدوي، العقل البدوي اللي منه ما زال يميز اللون، أنا وأنا وأنا. ذاك يالطو ينعتروا بعلن هذا الحضر، وبعلني أنا ما تيت الميز خويا حسب اللون، وخويا ما يميزني أنا حسب اللون. وينقال له ذاك اللي اصلا كنت تعرف الاخيام هون ما ترخالي، هذا الحضر والمدن والدول يتقدموا اللاب اللاب، ويتقدموا اللاب انها تمشي في بلد، ويتقدموا اللاب انه كله مات يخرص قاع اخوه، يخرص لا ذاك المواطن اللي ماشي داعم معاه عجلة نماء وعجلة اقتصاد الوطن الى الامام. هذا هو اللي يخرص، وهو اللي يعود يخرص. معناه انك انت يا البيضاني، ومعناه انك انت يا الحرطاني ويا كوري، كلكم ذيك النظرة الدونية اللي عنده للثاني، وكلكم ذاك اللي منكم لا قدر الله مبغدد الثاني على قلبه، يالطو يقلع عنه، يعرف عن ذوك عادات سيئة مقيتة ويتخلص منهم، ويحكم خوه ولا يسمع فيه نبرات، ويحكم خوه ويعرف انه إلى عاد فيه لا قدر الله زلة والله خطأ، والله في عادة قديمة مستهجنة يالطو يخلص منها، يحاول يعاون خوه، يحثه بأسلوب مرن طري متعدل، بعد انه يتخلص من هذا اللي عنده ما لا يصلح للعصر ولا يصلح للمدى. نجبروا مدة، ونجبروا خوت متحارية، ونجبروا خوت متحاكمة، ونجبروا خوت ما تدخل بينها الأرياح، ولا جات الآيات الخارجية ما تنفع فيها، ولا جاوها الشياطين الأبالسة اللي ممشين من الخارج وكلها مسلح ياكله يفتت لحمة موريتان ما يجبر النفس. وهذا هو اللي طالبين منكم وراجين منكم وراجين من جميع مكونات موريتانيا اللامة، اللي دور اللامة يتعامل يا الموريتانيين بكوركم وحراطينكم وبيضانكم، اللي دور اللامة يتعامل يا الحرطاني يتعامى عن البيضاني، ويا البيضاني يتعامى عن معيوبات الحراني، ويا الكوري يتعامى عن معيوبات اخوته. اياك تخلق اللامه، وياك ان نمشوا في بلد، وياك ان نبنوا ذا الوطن ما نقدروا نبنوه ما هو نحن في بلد، ونحن هما مصوهات، ونحن هما لا قدر الله الصبح الى شارت بيننا، نحن هما اللي ينعود هما اللي هدامته يبنيه لا نحن ولا يهدموا لا نحن، والهدم اسرع من البناء. معناه انكم عسوا بروسكم، عسوا بروسكم واطرحوا بالكم، وعرفوا بعلنكم يولودركم، وعرفوا علنكم فيكم اعداء منكم انتم من روسكم. اولادنا نحن فيهم لبعض اللي ذكروا خاسر، ذكروا خبيث، ذكروا موسوس، وعنده افكار مدخلاله، وما تقول له النهار موريتاني خلق فيها وخلق فيها على انه يدور يجبر مبتقاه ويجبر مراده. ولان راجل عنده مولانا يخلق موريتاني ما هو اللي قد خلق فيها من السلم ومن العافية، من ريق العافية، ومن الحمد لله ما بيننا حروب اهليه ولا بيننا الطاحي، وكلنا يمسى ويصبح على الثاني، وكامل جامعتنا كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.